نريد اليوم أن نزرع محبة النبي صلى الله عليه وسلم في قلوب الناس. أول أمر يجب أن تعترف بينك وبين نفسك أنك مقصر في هذا الجانب، يعني لا تكابر وتقول والله أنا أحب النبي صلى الله عليه وسلم، والله أنا كذا. الأمر ليس بالكلام، وكما ضربت لك مثالا بحبك لفريق الكرة الذي تشجعه وحبك للنبي صلى الله عليه وسلم. اسأل نفسك مثلا بالأمس كم ساعة شاهدت قناة السنة النبوية لتسمع أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم، وكم ساعة شاهدت قناة الآية؟ سأل نفسك، أنت صريح مع نفسك وأنت أمين بينك وبين نفسك وتعرف الإجابة. فنريد أن نعالج هذا الأمر. كيف نعالجه؟ أول أمر أريدك أن تتخيل معي، عافانا الله وإياكم، رجل مثلا استدان دينا ومضى وصولات إلى آخره ولم يستطيع أن يسدد هذا الدين، وصاحب الوصل اشتكى ورفع قضية، وجاءت الشرطة لتقبض على الرجل وسجنه في السجن الآن. هو فجأة جاءه واحد من جيرانه وأوقف المحضر، والشرطة ماذا تريدون؟ الراجل ده عليه 10,000 جنيه، اتفضلوا يا جماعة 10,000 جنيه وسيبوه. ماذا سيكون رد فعلك تجاه جارك هذا؟ سيكون في داخلك حب كبير له، لن تنسى له أبدا هذا الموقف أنه أنقذك من السجن. ستجلس في كل مكان تقول والله فلان ربنا يجزيه كل خير، ده أنا كنت هتسجن هو اللي سد الفلوس اللي عليا. ستقول لأبنائك من بعدك لما تشوفوا ولاد الحاج فلان عملهم كويس، ده الناس تقول لهم جميل علينا وخيرهم علينا. سيكون هذا له أثر عظيم. ما بالك لو جاءك هذا الرجل وقال وأزيدك أنني سمحتك على 10,000 أنني لا أريدها منك، كيف سيكون رد فعلك؟ إذا انظر معي بقى، ليس إلى وصل أمانة ولا إلى سجن، انظر إلى رجل بعثه الله عز وجل إليك لينقذك من النار، ليس من السجن. النبي صلى الله عليه وسلم جاء برسالته ليخرجنا جميعا من نار جهنم والعياذ بالله ونكون من أهل الجنة. فكيف يكون شعورك تجاه هذا الرجل الذي أنقذك الله به من النار إلى الجنة؟ أنا سألك، فكر في من أنقذك من السجن ومن أنقذك من النار. فإذا أول أمر حينما تعلم أن النبي صلى الله عليه وسلم سيكون سبب بإذن الله بعد رحمة الله ومغفرته لعباده المؤمنين أن يشفع لنا يوم القيامة لندخل الجنة، هذا كفيل أن تتوب وأن تكون كل مشاعرك متعلقة بالنبي صلى الله عليه وسلم وأن تحبه وتتعلق به.